وأن يتضاعف دخل الفرد التركي نحو 4 أضعاف. ألا يدل هذا على الرجوع التدريجي للإسلام؟ ثم انظر إلى من يسمى الصديق التاريخي والحليف الاستراتيجي، دونالد ترامب. هل صرح بمنع تنظيم بعينه أم منع المسلمين كلهم من دخول أمريكا؟ وانظر إلى الصور المسيئة للرسول صلى الله عليه وسلم التي نشرتها مجلات وصحف، منها الكاثوليكي ومنها البروستانتي ومنها الإسرائيلي. أكانت صورة لبن لادن أو لأبي بكر البغدادي؟ وكيف جرت مكافأة الرئيس أولاند بأن يحضر لأول مرة في التاريخ مؤتمر القمة الخليجية في الرياض ودون أن يعتذر عن الصور طبعا؟ وانظر إلى الغرب المتحضر كيف أغرق المهاجرين إليه في البحر الأبيض، وكيف يعلن قولا أنه يؤيد حكومة الوفاق الوطني ويقاتل في الوقت نفسه مع حفتر. وتأمل في تعبير أوباما: إرهابي محتمل. ألا ينطبق ذلك علي وعليك وعلى كل مسلم؟ وانظر كيف نبادر نحن بل علماؤنا إلى استنكار ما يقع في باريس وبروكسل وفلوريدا قبل أن يبدأوا هم في التحقيق، بينما لا تسمع نأمة لإنكار ما يفعله اليهود في المسجد الأقصى وهو أقرب إلينا على الأقل. وانظر كيف رفض السلطان عبد الحميد الثاني إغراءات هرتزل، وكيف قدم العرب مبادرة مجانية لليهود موافقة لقرار التقسيم الذي رفضناه سابقا. وانظر من الذي رضي أن يكون جنديا تحت قيادة الليمبي ومعولا في يد لورنس لتدمير سكة الحديد التي تربط بين المدينة النبوية واسطنبول. ولماذا لا تعيدها الدويلات التي أنشأوها بعد إعدام الرجل المريض؟ نعم، السكة نفسها لا وجود لها، ولكن أليس مكانها باقيا وقد أراد العثمانيون مدها إلى مكة بل إلى صنعاء ووضعوا خططا لذلك؟ ألم يضع حكام سورية مكانها خطا دولية يربط بين حلب ودمشق؟ واقرأ الصحف الغربية ووسائل الإعلام الغربية نفسها لتعرف لماذا يرفضون دخول تركيا في عضوية الاتحاد الأوروبي، ولماذا صمت الغرب حين قام الانقلاب العسكري الفاشل في تركيا، وكيف غير لهجته بسرعة بعد فشل الانقلاب، ولماذا لا يعطون تركيا مقعدا دائما في مجلس الأمن مع أن هيئة الأمم نفسها تقول إن منظمة التعاون الإسلامي هي ثاني منظمة عالمية بعد الأمم المتحدة وأهم دول المنظمة هي تركيا. وانظر كيف أن هؤلاء الذين يدعون الديمقراطية وحرب الإرهاب يصورون أردوغان على رأسه مسدس ويكتبون اقتلوا أردوغان، وهذا منظر يمكنك مشاهدته بعينك في أوروبا. والناس كلهم يقولون إن تعديل ميثاق هيئة الأمم ضروري، ويستنكرون بقاء حق النقض الفيتو حكرا على الدول التي هزمت هتلر قبل عقود، ويستغربون كيف يتطور العالم كله ويتغير سريعا إلا ميثاق هيئة الأمم. وانظر لكي تعرف بنفسك طبيعة المعركة، لماذا يصدرون أوامرهم إلى الفنادق بعدم إسكان أي مسلم؟ ولماذا ينزلون المسلم من القطار أو الحافلة أو الطائرة؟ ولماذا يعاقبون أي صاحب لحية حتى يثبت لهم أنه غير مسلم؟ ويغرمون المسلمة إذا وضعت منديلا على بعض شعر رأسها أو لبست البوركيني. والسياسة الغربية سياسة مراوغة تستخدم من شاءت إما بالتحالف معها وإما بقتال عدوها باسم محاربة الإرهاب، وبعد استخدامه ترميه وتتخلى عنه، كما فعلت بالمجاهدين في أفغانستان بعد أن هزموا السوفييت، وفي ليبيا لما قاتلوا جيش الدولة الإسلامية في سرت، وكما فعلوا في اليمن.
لما قضى التحالف العربي على تنظيم القاعدة في المكلا، والأمريكيون يفعلون ما يشاءون، وإذا استنكر العالم شيئا قالوا حدث ذلك بطريق الخطأ وسوف نحقق في ذلك. ويقول الروس إنهم أتوا لبلاد الشام كي يحاربوا داعش، مع أنهم يقاتلون في مناطق ليس فيها داعشي واحد، ويدمرون 7 مستشفيات في يوم واحد في حلب، وهذه المستشفيات يحرم القانون الدولي استهدافها. ثم إنهم دمروا حلب كلها وهجروا أهل السنة منها ليتم التغيير الديمغرافي المنشود. دع روسيا فأمرها مكشوف من قديم، ولكن انظر إلى ألمانيا، أكبر صديق للأتراك ظاهرا وأهم دول الاتحاد الأوروبي، كيف كشفت القناع عن وجهها، وقالت مستشارتها إنجيلا ميركل إنه من المستحيل انضمام تركيا إلى الاتحاد الأوروبي، لأن أوروبا مسيحية كما قالت، والأتراك مسلمون، وألمانيا مثل غيرها من الدول الأوروبية تمنع العمال الأتراك من المسيرات التي هي حق ديمقراطي، ولا تسمح إلا للأكراد والانقلابيين. واسأل عقلك كيف تعترف الدولة الديمقراطية الحرة أمريكا بانقلاب السيسي، وتدبر انقلابا مماثلا في تركيا الديمقراطية. وهناك شواهد واقعية كثيرة لا نريد الاسترسال في ذكرها تدل على أن القوم لم يعودوا يحملون الصليب في أيديهم، بل وضعوه في قلوبهم، ولكن المصيبة أننا لسنا كلنا ضد الصليب، بل بعضنا يقول إن أكثر الغرب ملحدون. صحيح أن فيهم ملحدين، ولكنهم كلهم متعصبون، وفيهم سذج أغرار مثل ما فينا، والصوت الليبرالي الآخر في الغرب ليس له قوة إلزامية. وصحيح أن أكثر المسلمين اليوم يعيشون في القفص الحديدي الذي عبر عنه ماكس فيبر، ولكن من صنع ذلك القفص، ومن يحرسه، ومن يصر على بقائنا داخله؟ وهل يتغير الحال لو جعلوه ذهبيا؟ ولو أننا حطمناه وخرجنا منه، هل تستطيع أي قوة على وجه الأرض أن تعيدنا فيه؟